جديد كما كتشوفوا، حصيله ديال نهار 16 في شهر 8 2025. كما كتشوفوا الناس اللي سولونا على open، حضرنا واحد القطعة نادره، اواخر في One Piece، ثمن ناضي ان شاء الله نرجعوا لها الاخر. هنايا ال Nord 4 شي حضرات عندنا شي بياسات، سلعه ال série راه موجودة ديما. وهنايا راه سلعه الهوشه بحال هاد 22 1800 درهم، 256 ال Plus هي الثمن ديالها. كاين هادي ب 1100 درهم، هاد Sharp 1100، كاين 53 1300 درهم. هنايا جديد راه كاين. المهم بياسات عندنا اللهم بارك ناضي. ندوي ارخص بياسه وناضيه، ال A 40، تليفون تبارك الله كيعطيك مواصفات ناضيه، 464، فيه ال NFC وال Super AMOLED، ها انت ما كبير ما صغير، l'affichage ديالو ناضيه، empreinte digitale، كيبقى ب 650 درهم. هادشي تليفون ناضي من جميع النواحي و deux cartes Global version، كاين نقا وسلعه ناضيه officiel ناضي. كاين ال A 50 حتى هي، تليفون فيه 128 جيجا، 4 جيجا في la RAM، حتى هو NFC، بصمة في الزجاجة كبير، كاين النقا اللهم بارك. ها انت اغلب بياسات النقا 95% الفوق، بياسات هما هادو. تليفون كبير من كبير من صغير، الشتا ديالو ناضيه، كاميرا فيه زوينه، كيبقى ب 950، 950 تاخذ ال AMOLED، 128 جيجا، deux cartes SIM، بصمة في الزجاجة وتليفون ناضي عملي. اللي باغيين A 80 سولوا عليها، بقاو تقريبا واحد اربعة البياسات عندنا، بياسات ناضيين تبارك الله. A 80 فيها 8 في ال RAM، 128، شايفه Super AMOLED، Snapdragon 730، deux cartes SIM كيما كتشوفوا. تليفون تبارك الله نادرا فاش تلقاه في شي بلاصة اخرى وتلقاه الجدوديه ديالو، بياسات نقيين فيه مواصفات زوينة كما قلنا لكم، 8 في ال RAM، 128، l'affichage اللي فيه واعر ديال بصح هادو، كاميرا فيه 48 ميجا بيكسل على deux fois، شوف الكاميرا ديالو، كيبقى ب 1400 درهم. الناس اللي وصاوني على S 21 باقي شي قطع منهم، S 21 256 8، Snapdragon 880، Samsung Global، كتبقى ب 2400 درهم، احسن اختيار. S 23 حضرت واحد l'arrivage اخرى grade A plus كيما كتشوفوا، كاينه 512 وكاينه 256. هذه S 23 Plus، تليفون متكامل تبارك الله، فيه batterie قريب ل 5000. الناس اللي كيخافوا من ال batterie، ال S هذه كاملة مكموله، dynamique AMOLED، 120 هرتز، 256 جيجا، 8 جيجا في la RAM، فيها Snapdragon génération 2، معالج ناضي وسلعه officielle ناضيه، كاينه فيها carte SIM eSIM، يعني deux cartes SIM ما عندكش المشكل. S 23 Plus كتبقى ب 4000 درهم، grade A plus، 256 8. بغيتي stockage طالع، 512 8، كتبقى بثمن ناضي 4400 درهم. ماشي اي سلعه، سلعه معزولة بعناية كما كتشوفوا، ها انت بياسات ناضيين تبارك الله، احسن اختيار. كنا درنا واحد promotion S 22 Ultra 3900 تقريبا، هذه احسن بديل ليه، زايد عليه processeur، هذه راه فيها Snapdragon génération 2. 23 Ultra هي عندنا بثمن ناضي كما كتشوفوا، بياسات نقيين، كاين هاد البياسه، كاين هادي dynamique AMOLED، Snapdragon génération 2، فيها 5000 في ال batterie، وتا هي deux cartes كما كتشوفوا، carte SIM eSIM. المهم تليفون كامل، AI في الكاميرا، الكاميرا ديالو واعرة، فيها الذكاء الاصطناعي، wireless، داكشي ما ندويوش عليه، الثمن هو اللي مهم. 23 Ultra grade A plus النقاق، 256 جيجا، 8 جيجا في la RAM، كتبقى 5600 درهم. بغيتي 24 Ultra راه حاضره عندنا ديما، كاينه 512 و 256، 256 جيجا كتبقى ب 7600، و 512 بحال البياسه كتبقى ب 8000 درهم. غتاخد ال plafond ديال المواصفات، عندك Snapdragon génération 3، batterie كبير، شايف ال AI، غادي فاش ما جيتي، والوينات فيها واعر. كاين هاد اللون وكان التيتانيوم تقريبا مخرجين مع 15 Pro Max وكتنافس معاه في الاداء وفي الكاميرا في كلشي. شوف الكاميرا ديالها تبارك الله ناضيه، كتبقى 512 12 كتبقى 8000 درهم. بغيتي 256 12 grade A plus كتبقى ب 7600 درهم. كما كتشوفوا اللوينات كاملين كاينين، ها انت شوف هاد البياس كي داير تبارك الله، طيط عليهم الجناب ال bleu، بياسه معشقه. ل 21 Plus اللي وصاوني على deux cartes، حضرات ثلاثة القطع تقريبا اللي حضروا فيهم الناس اللي باغينهم، ها هما. شوف شي بياسه شاعله، فيها dynamique AMOLED، 128 جيجا، Snapdragon 880، كاميرتها واعرة، 8K في les vidéos، كتبقى بثمن ناضي 3000 درهم. تاخذ S 21 Plus 5G فاش ما جيتي ناضيه فيها ثمن ناضي. ال S 22 عندنا السلعة المومو، شوف بحال دابا هاد البياسه هادي S 22 256 8 جيجا في la RAM، Snapdragon génération 1، كتبقى بثمن ناضي ديال بصح 2700 درهم. ال Mi 12 T Pro وعندنا بياسات jamais activées، 256، 8 جيجا في la RAM، غرام ديال العيب ما فيهمش، 5000 في ال batterie، Snapdragon 8 Plus génération 1، 5G، فيه AMOLED 120 هرتز، كتشارج 120 واط. تليفون داوي على راسو، ولين نضمن لك في السلعة عمرها خدمات، jamais activée، تاخذ بحال واخده من l'emballage. في l'emballage باقي عندنا كدير 3700، هذه كتبقى ب 2700 درهم، ناضيه، ما فيها حتى شي مشكل. شو l'écran ديالها صافيه، كلشي خدام فيها الكاميرا ديالها 8K. المهم كل درهم حطيتيها في 12 T Pro كتستافد منها من ناحية ال batterie والجودة وكلشي. 2700 درهم تقريبا احسن اختيار. الناس ديال Google Pixel، عندنا الشكيلات واللوينات فيهم. بيكسل 6a هذه 1800 درهم، تاخذ تليفون تبارك الله متكامل، كاميرا ناضيه، ال Android الاخر، AMOLED، مقاوم للماء، تليفون تبارك الله ناضي. بشحال بيكسل 6a 5G؟ 1800 درهم، فيها 128 جيجا. دابا ندوزو الجديد قبل ما ندوزو الكاوشات. تقريبا دوزنا كاع السيريات قبل ما ندوزو هنايا. اول pièce غنبداو بها هي هاد ال Oppo، pièce الناس بزاف كيستناو المواصفات ديالها. pièce بعدا بال boîte ديالها، ب chargeur ديالها. التليفون تقريبا كتخرج 16000 درهم، غنبيعوه بثمن ناضي 7200 درهم. غتاخد هاد الجمال كامل، مستحيل تلقى هادشي من شي بلاصة اخرى. ب l'emballage ديالو، مواصفات ديال فيها Snapdragon génération 2، affichage والكاميرا، داكشي راه ما ندويش عليه. تليفون تبارك الله ال plafond ديال OnePlus. الناس اللي كيبغيو شي حاجة في ال Fold ولا في سامسونج، احسن اختيار. 512، فيها 16 جيجا في la RAM. المهم داكشي الاخر راه نتوما عندكم السمية OnePlus Open، قلب عليها تنبهر بالجمال ديالها. تليفون تبارك الله ناضي 100%، كيبقى ب 7200 درهم. stockage ديالو كما قلت لكم 512، 16 جيجا في la RAM. OnePlus 10 Pro باقي عندنا 2950، تليفون ناضي، 120 جيجا، nouvelle version، في Snapdragon génération 1، ب chargeur بكلشي ليه، كيبقى ب 2950. حضرات واحد بياسه في هادي ال Nord 4 global version، فيها شي deux cartes، ها هي جوج كارطات، فيها 512، 16، Snapdragon 7s génération 3. المهم معلومات داكشي راه يهمكم. stockage، السمي ديال التليفون ها هو Nord 4، الثمن ديالو كيبقى ب 4100 درهم، 4100 درهم. هذه ال Mi 14، Mi 14 T، فيها 256، 12، كتبقى ب 4100 درهم. حضر عندنا Poco F7 Pro، حضروا ثلاثة البياسات عاوتاني، فيها Snapdragon génération 3، كتبقى بثمن ناضي، 256، 12، فيها Snapdragon génération 3، كتبقى ب 4900 درهم. Oppo Reno 12 F، تليفون تبارك الله ناضي، فيه couleur واعر، مواصفات ناضي، كتاخذوا boîte fermée مع pochette cadeau، والناس اللي ما لقاوهاش يجيو نعطيوها لهم فابور. هي هادي Mi 12، Reno 12 F، فيها 256، Snapdragon 685، كتسيبورتي ويفي 5G، 50 ميجا بيكسل، Android كيوصل لها الاخر، deux cartes SIM، البواطه ديالها مسدوده، 2200 درهم، احسن اختيار للناس اللي تالفين. Oppo كتعطيك الصلابة والمتانه وكاميرتها هربانه. هانتوما نتيستيو ولا شي حاجه، كاميرتها ناضيه. Oppo راه معروفه. الثمن ديالها كتبقى 2200 درهم. ال Mi 12 X بقات عندنا 256، 8. التليفون كتاخذو بحال هكا Edge كما كتشوفوا، محادق، 7.1 pouces، بصمة في الزجاجه، فيه كاميرا 4K Harman Kardon، Dolby Atmos، Dolby Vision، كاميرا 4K، هادشي كامل. 256 ماشي 127، 8 جيجا في la RAM، كتبقى ب 2800 درهم، كتاخذ جديدة مطرقه. ال Mi 12 T، الناس يسولون على بغاو شي حاجة جديده، هادي جبنا لكم ب 2700، كتاخذ هاد المواصفات، فيها Snapdragon، فيها Dimensity 8100 Ultra، 120 جيجا، 8 جيجا في la RAM. ها انتم processeur متفوق على Snapdragon 880، عندك كاميرا واعرة فيها 4K، 5000 في ال batterie، ومع chargeur في العلبة 120 واط، يعني affaire مربوحه. هادشي كامل 2700 درهم. ال Note 14 Pro Plus، 512، 12، 4000 درهم. هذا تليفون تبارك الله ناضي، كتاخذو جديد كما كتشوفوا. شو l'affichage ديالو، فيه Dimensity 7200 Ultra، 256، 8 جيجا في la RAM، 200 ميجا بيكسل، كاميرا 4K، مع chargeur 120 واط. كاين العدد سطر على القضية هذه. 3100 درهم احسن اختيار. ال Note 14 Pro احسن اختيار، عندك 256، 8 جيجا في la RAM، غتاخذوا 2499. تليفون مستعمل كيدير 2200، نبيعوك جديد مطرق ب chargeur 2499. كاين ال Note 14، 256، 8، 2000 درهم مطرقه. 14 C 1200. كاين Redmi A5، ها هي الشكل ديالها واعر، 64 جيجا، كتبقى ب 900 درهم، boîte fermée. TCL 505 NFC، 256، 12، كتبقى ب 1150. ZTE Nubia Music، تليفون design ديال واعر ناضي، 900 درهم تاخذ جديد. فيه واحد l'affichage واعره، 120، 8 جيجا في la RAM، اندرويد الاخر، 50 ميجا بيكسل، pochette توب، كلشي ليه جديد، 900 درهم. نوكيا باقي عندنا فيها تقريبا قربت تسالي. نوكيا 5.4، كتاخذ تليفون هو هذا جديد، اندرويد الاواخر، فيه 12 عدد دير ليه تحديث، 128 جيجا، سناب 662، فيه ال NFC، كاميرتو 4K واعره، كتاخذو ب chargeur boîte ديالو، 799 درهم. تليفون تبارك الله ناضي، باقي عندنا تقريبا واحد 20 قطعه فيه، الناس اللي سولوا عليه. هنا السامسونج عندنا بثمن ناضي، كاينه A36 3300، 256 8، A16 مع chargeur ديالها، 128 جيجا، AMOLED، هي اللي 99، هادشي كامل ب 1500 درهم. هادي A56 كتبقى 4000 درهم، 256 8، حتى هي مع chargeur ديالها gratuit. بلاك شارك 4 برو 2800 درهم، كتاخذ جديدة ب chargeur 120 واط. هنايا ندوزو للهميزات، SE deuxième génération، تليفون فيه ال processeur الاخر، Bionic 13، تاخذو ب 750، اول pièce نبداو بها. هادي ال Mate 10 Lite 64 4، 500 درهم. ال A10 500 درهم، 32 جيجا، ناضيه، فيها ال NFC. S22 1800 درهم، 256 8، Snapdragon 8 génération 1، 1800 درهم، النمرة ديالها 33. اللي بات لي شي حاجة سكرينيها. هادي S23 Plus، هاد القطعة غنديرو لها 3800 درهم تقريبا، النمرة ديالها 30، فيها Snapdragon 8 génération 2، خدامه ناضيه. هادي S23 128 8، كتبقى ب 2800 درهم، pièce ناضيه، فيها deux cartes SIM، هادي تي فيها deux cartes SIM. الرينو 7 1100 درهم، 128 6. الشارب R5 5G 256 12، كتبقى ب 1100 درهم. A53 1300 درهم، 128 6 جيجا في la RAM. المهم اللي خاصو شي حاجة ان شاء الله مرحبا به، promotion كان ديال ال week-end. اللي خاصو شي حاجه، حنا وحده محطة طرام حي فرح، كنتي خارج كازا نصيفطو لك فين ما كنتي. Bon week-end، امسية سعيده.